مساء الخير أصدقائي وأصدقاء قناة الملكة والأمير. اليوم استقالة البابا. أعلن البابا وأثار الوضع الصحي غير المستقر للبابا فرانسيس، والذي اضطره إلى إرجاء جولته في أفريقيا تكهنات من جديد بتقديم استقالته، علما بأن هذه التخمينات ليس بالجديدة على أروقة الكرسي الرسولي. وكان من المقرر أن يزور الحبر الأعظم كل من جمهورية الكونغو الديمقراطية وجنوب السودان اعتبارا بداية من شهر يوليو المقبل، ولكن الرحلة أرجئت حتى إشعار آخر أو تراجع عنها، وازدادت تساؤلات كثيرة حين شاهدوا آلام البابا تنعكس على محياه في بعض إطلالته. فهل سيتمكن من التوجه إلى كندا في زيارة مقرره نهاية يوليو، أو يكتفي بالإجابة أن الزيارة لا تزال قائمة؟ ومنذ بداية مايو يتنقل البابا الذي أصبح رجلا كبيرا مستخدما كرسيا نقالا مع عصا أو بدونها بسبب آلام مبرحة في الركبة اليمنى، وللتخفيف من أوجاعه يتلقى حقنة منتظمة ويخضع لجلسات من العلاج الطبيعي بحسب ما أفاد البابا الذي يكتفي بمعلومات قليلة عن الحالة الصحية له. وأكد مصدر أن العلاج مستمر ويؤتي ثماره، لكن هذا التغيير النادر الذي طرأ على آلية العمل الكرسي الرسولي أحيا القلق حيال قدرة البابا على أداء مهماته وأيقظ الشائعات حول احتمال استقالته. ولاحظ الخبير في شؤون البابا صاحب كتاب الطاعون والنهضة أن هذه الفرضية تتكرر بانتظام، مضيفا أن هذه الشائعات تلقي تشجيعا من خصوم البابا الذين يتطلعون إلى أمر واحد وهو أن يرحل. وفي عام 2014 ساهم البابا ذاته في تعزيز هذه الفرصية، معتبرا أن سلفه وهو السادس عشر شرع بابا عبر قرار التنحي. وفي المقابل تدعو أصوات أخرى إلى عدم المبالغة، حيث صرح مصدر لقداسة البابا وفي وسط البابا التي لا تؤمن الغالبية إلى حد بعيد باحتمال الاستقالة. وقال ألبرتو ميلوني المؤرخ وأمين سر مؤسسة العلوم الدينية: من اللحظة التي يبدأ فيها القول أن البابا يعاني مرضا شديدا يمكن أن تمضي سنين عديدة، فمرض يوحنا بولس الثاني بدأ العام 1993 وانتهى عام 2005، وأضاف أنها أمور تنطوي على رغبة في الفهم والتكهن، وحيث لا يمكن قول الشيء الكثير بهستيريا إعلامية تتجاوز كل القواعد ومحورها البابا والكنيسة. وفي يوليو 2021 راجت تكهنات حول صحة البابا حين خضع لجراحة دقيقة في القولون، هو الذي أزيل جزء منه حين كان شابا، لكن هذا الاهتمام المتزايد برأس الكنيسة ليس جديدا على الإطلاق. وهذا المصدر قد يكون صحيحا وقد يكون غير صحيحا. مع العلم أيضا خبر آخر وهو من الأخبار المحزنة جدا. ما هو الخبر؟ الخبر: نجيب ساويرس يتقدم باعتذار رسمي أمام الجميع عقب هذا التصرف. نجيب ساويرس يقدم اعتذار رسمي أمام الجميع عقب هذا التصرف. رجل الأعمال المهندس نجيب ساويرس قال إنه يعتذر لمن ضايقتهم تدوينه وحول تقديم الفنان هاني شاكر إلى استقالة من منصبه، والذي جاء مؤخرا وكرقيب للمهنة الموسيقية، والتي قال فيها وهو ساخرا: ممكن أي حد يبعت لي عنوان محل قلل ويكون رخيصة. ولكنه جدد في الوقت نفسه انتقاده إلى موقف هاني شاكر من مطربي المهرجانات، حيث جاء تصريحاته قائلا إن ربنا ما بيسمحش أي حد وخصوصا في قطع الأرزاق. نجيب ساويرس يعتذر عقب تدوينة هاني شاكر. وفي وقت سابق قد كتب المهندس نجيب ساويرس رجل الأعمال الشهير وعبر حسابه والذي جاء عبر موقع تويتر، حيث قال: أنا أعتذر بشدة ولكل اللي زعلوا من التدوين والخاصة بنقيب الموسيقيين الفنان هاني شاكر،
ولكني أذكر بكلمتي مع الإعلامي عمرو أديب بأن ربنا عمره ما بيسامح حد بيقطع الأرزاق أبدا. وقد جاء بعدها مباشرة وفي وقت سابق، وقد كان المهندس نجيب ساويرس قد كتب عبر حسابه على موقع تويتر حيث قال إنها استقالة هاني شاكر من نقابة المهن الموسيقية، وممكن حد يبعت لي عنوان أي محل قلل ويكون رخيصا. وقد شهدت نقابة المهن الموسيقية من خلال الأيام الماضية حالة من الغضب الشديد، والتي جاءت ومنذ الإعلان عن إعادة منح مطرب المهرجانات والذي يدعى حسن شاكوش والتصريح السنوية بالغناء. وقد وصل الأمر عقب هذا الإعلان إلى دعوة بعض أعضاء الجمعية العمومية إلى فرض الحراسة على النقابة، وهو أيضا ما جعل النقيب الفنان هاني شاكر يقيم مؤتمرا صحفيا، وذلك جاء للصلح بين شاكوش وبين أعضاء شعبية عازفي الإيقاع، والتي جاءت للاعتذار أمام الجميع. وبسياق متصل ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، فقد وقعت مشاهدات كلامية غير متوقعة تماما، وذلك قد جاء من خلال المؤتمر، والتي أدت إلى إعلان النقيب لهاني شاكر استقالته من منصبه وبشكل رسمي، وهو ما جاء بعدها. وعلق المهندس نجيب ساويرس بشكل ساخر، والذي جاء بعدها عدد من ردود الأفعال والتي جاءت غاضبة من طريقة المهندس نجيب ساويرس، والتي جاءت غاضبة من توقيت التدوين، والتي جاءت مع وضد وحالة من الجدل بعدها. وما دفع المهندس نجيب ساويرس إلى تقديم اعتذار للجميع عقب هذه التدوينة مباشرة عبر حسابه الرسمي، والذي جاء على موقع تغريدات تويتر. حقيقة الأمر أن كل ذلك ليس من حق أي أحد أن يقوم ب يعني محدش يقدر يقوم إنه يقل أدبه على حد أو يسخر من حد، وكل الكلام ده طبعا مش منطقي. حتى لو كان نجيب ساويرس ده مهما كان أنت رجل أعمال، خليك في دنيتك، خليك في حالك، خليك في كلامك. لكن صراحة الأمر أصبح كل حاجة بقى حد يتدخل بيها، ما بقاش فيه يعني اختصاصات ولا بقى فيه أي كلام، وكل الكلام هري، ويعني تقدر تقول كلام مش محبذ. ولكن الحقيقة الإشاعات والبدع اللي بتحصل دي والكلام دوت، ونطلب من ربنا إن دايما يجعل بلدنا دي بلد الأمان وبلد الحفظ، اللي بتحفظ ربها وبتخاف وبتخشي ربها. وبندعو من الله بصلوات غضة البابا القداسة البابا تودروس الثاني بابا بطريرك الكرازة المركزية، بصلواته تكون مصر كلها بأمان وبخير. وندعو من الله أن يحافظ على رئيسنا الرئيس عبد الفتاح السيسي، ويكون مصر دايما بخير. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر مع كل أحبائي. وأرجو منكم الاشتراك في القناة لو كنتش لسه اشتركت، اشترك في القناة، ومنتظر تعليقك ولايكاتك الجميلة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وياكم من كل الحب والتقدير.